ما كنتش عارف لما نشتري بيت جديد ونشتريه بالأساس بتاعه والشقة تبقى مفروشة إننا هنشوف حاجات مش تخطر على البال، وبالأخص اللوحة الملعونة اللي عرفت بعد كده إنها سبب في دمار حياتي. أنا إسماعيل، شاب في العشرينات من عمره وشغال رسام، وبحب جدا إن أشتري الرسومات الغريبة والسمينة. بس لو كنت أعرف إن الرسمة اللي أنا هشتريها دي هتخلي حياتي جحيم، صدقوني ما كنتش هفكر في يوم إن أشتريها. الموضوع ابتدى لما انا ووالدي واختي اشترينا شقة جديدة، وكانت شقة مفروشة، وصاحب الشقة السابق كان بياخد حاجته من الشقة، وكان مصمم انه ياخد لوحة من ضمن اللوحات معاه. وانا اصريت انه يسيب اللوحة دي لانها فعلا كانت جميلة وملهاش مثيل، لدرجة اني اشتريتها منه بتمن كبير جدا، وما كانش بالعملة المصرية، كان بالعملة بالدولار. اشتريتها منه وعلقتها في الصالة، ومش عارف ايه اللي كان شاددني ليها، مش عارف هل دي الوانها ولا شكلها ولا الرسمة اللي فيها. وكانت اللوحة عبارة عن شخص اسود في اسود شايل بنت على ايده وكأنها طايرة وحواليها نار. على قد ما كانت اللوحة غريبة ومش مفهومة، على قد ما انا حبيتها جدا، لكن عمري ما انسى اليوم اللي بسببه عرفت مشاكل اللوحة دي، وان دي صاحب الشقة السابق ساب لي اللوحة دي مع انه كان عايزها. بس هو لو كان بيفهم في الفن فعلا كان خدها، لكنه فرط فيها، وده اللي خلاني اتأكد ان اللي راسمها مش بشري اصلا. يوم 2 اكتوبر سنة 2021 الساعة 1 بعد منتصف الليل كان ميعاد النوم بتاعي، وفعلا والدي دخل الغرفة الخاصة بي عشان ينام، وانا واختي في نفس الغرفة. اول ما غمضت عيني سمعت اختي بتصوت وصرخة كبيرة جدا. فتحت عيني بسرعة وبصيت على اختي، لقيتها نايمة. امال ايه الصوت ده؟ قمت عشان ادخل الحمام، وقبل ما ادخل عينيا لمحت اللوحة. حرفيا كانت اللوحة بتنور في الضلمة، والتفاصيل خاصة بيها واضحة جدا، بس بعد ما ركزت حسيت ان في حاجة غلط في اللوحة. هي ما كانتش كده، الراجل اللي كان شايل البنت سابها وبعد عنها خالص، وانا مش عارف ازاي حصل كده اساسا. ما ركزتش ولا حطيت الموضوع في دماغي، ودخلت الحمام عشان اغسل وشي. وانا بغسل وشي ببص في المرايه كده، ببص على وسامتي وجمالي في المرايه، وبعد لحظات حسيت ان في حد معايا في الحمام، واللي خلاني اتاكد اكتر ان باب الحمام اتقفل لوحده. حاولت افتح باب الحمام لكن مش عارف، وبعدها بلحظات سمعت صوت اختي بتصرخ تاني. حاولت افتح الباب باقصى قوتي لحد ما فتح، واول ما فتح شفت الشخص اللي كان لابس اسود في اسود اللي كان في اللوحة قدامي حي، وواقف باصص لي، وعينيه بتخرج منه الشرار والغل. فضلت واقف مكاني مش عارف اتحرك ولا اطلع اي حتى صوت، وفجأة قرب مني وهمس في ودني وقال: مرحبا ايها الوغد، حانت اللحظة الان. اول ما قال كده اختفى زي ما ظهر. انا من كتر خوفي كان هيغمى عليا، لكن صوت صراخ اختي خلاني اجري على الغرفة بسرعة عشان اشوفها، واول ما دخلت لقيت اختي. ده اللي هنشوفه في الجزء التاني من اللوحة الملعونة.